رجعنا لكم من جديد، تعالوا خلينا نشوف المقلب مع بعض. عمي يقول لك القافلة تسير والكلاب تنبح يا كلب النعل. حجي تكلمني؟ حجي شنو قصتي؟ ابي نفس الحمار. حجي احترم نفسك، كبر ابوي. لا لو سمحت لو سمحت يا المازدا يا حوض السمك. حجي ايش فيك انت؟ احترم نفسك. لا لا لا، صلاة لحظة لحظة. تدري من هذا؟ من هذا جاسم هذا؟ رجب اللي يسوي دقات بالناس. مع نفسه. هذا جاسم رجب. حجي مع نفسه، مع نفسه. غلط عليك. اول بالك، اول بالك، اول بالك، ليش قاعد تغلط؟ بعد عمري نبيع ولا ما نبيع؟ شكرا يا كلب النعل. يا الله يا الله، والله اني خايف، والله اني خايف، خايف حدي. يا التمرة يا العجوة شربها. تعال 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 عمي، يصير اطلب منك طلب؟ قاعد تكلمني؟ يصير اطلب منك طلب؟ انا قاعد امسك. انت قاعد تكلمني؟ امسك، لا لا تصير مسوي روحك بطل، لا وراس امك. اخ تعال. تعال روح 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 روح، هذا بينهم. انا اسف ترى، وظهرنا جايني دم بعد هني. جايك دم؟ ما ادري من عمي ممكن سؤال؟ انت كنت ساموراي قبل؟ لا مو كذي. كذي ولا لا؟ لا يبا انت قول شرمها. شرمها. ريال يا الربع، هذا شكله حق الضحك. تعال راوخ، تعال برنجلز. يعطيك العافية، شلونك يا الغالي؟ شو اخبارك؟ طيب شنو اسم قصتك؟ بوكي. بوكي؟ لا هذه اسمها قصة الانعال. بويكا نذيع ولا ما نذيع؟ ذي. بعد عمري قصة العرموط هذه. 1, 2, 3, 4. ولا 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 ولا، يا زول يا زول يا زول يا زول، هاي. يا جماعة هذا ريحته زق، بجرب ريال شاي. السلام عليكم، يعطيكم العافية يا البرتقالة. تعال تعال تعال، رايح، يعطيك العافية. السلام عليكم، شلونك عمي؟ شو اخبارك؟ برتقالة شنو؟ برتقالة منو؟ تنادي منو؟ انا اسف. زين عمي، انا عندي عطر جديد. عطر؟ ابيك تشمه، ينفع؟ زين يعني حلو. حلو عمي، شمه تكفى، عطر انفاسك. لو عجبت بس بس على وجهك، هيك ايش فيك؟ استح على وجهك. والله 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 حلو. ريحة طقاع يا اخي، بس يا الخايس، بس يا المعفن. إيه طايح الحظ. تعال شو مسوي؟ شو مسوي؟ شوف شوف بلف لف، امشي يلا امشي. مقلب مقلب مقلب. مقلب شنو مقلب؟ شنو مقلب انت؟ ايش تبي بعد؟ انت ايش تبي؟ السلام عليكم، سويده دروغبا انتو، يعطيك العافية. قاعد اكلمك، عيب قدام الكاميرا تسوين كذي. انا اتوقع انت طول عمرك ما راح تتزوجين. شنو؟ طول عمرك ما راح تتزوجين. ليش يبا؟ لان وجهك صندل. لا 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 لا. نذيع ولا ما نذيع؟ لا ذيع. شكرا يا النيديه. يلا بسم الله بسم الله. يا طراد يا البان يا الكرة الأرضية، شنو هذا؟ شلونك؟ تمام. شو اخبارك يا حلوك؟ يا حلوك انت. انت جايبه عيالك تلعبينهم؟ اي والله لعبها. لعبي خدودك. لا لعب نفسك انت. انت ما يبي لك تكميم. إيه. يبي لك حزام. وانت ما يبي لك لا طلال تكفين كذي، لا يشيلك. تكفين كذي. لا قلت كذي عدال، اقول اضبط لا حالك. طقين لا طقين. يعطيك العافيه. الله يعافيك. نذيع ولا ما نذيع؟ لا يبا زيع، خلاص زيع. كله من منو؟ كله من عمة ولدي، كله من هي السبة. شكرا يا طراد. السلام عليكم. يعطيكم العافية. مساكم. شنو هالمسخرة؟ شنو هالشعور الخرة؟ يا الربع خنين، ابو ريحة خنينة. يعطيك العافية. شلونك؟ طيب ان شاء الله. زين شنو ليش مربي شعرك كذي؟ خنين؟ يا ابو ريحة خنينة. سولف عدل، شو تسولف انت؟ سولف عدل. شعرنا قهوة. نبيع ولا ما نبيع؟ ذي يا عمي ذي. نبيع ولا ما نبيع؟ بيع يبا بيع. لا مو بيع. بيع. على راسي يا الخنين. يا بعد قلبي يا الخنين. يا الربع ترى صدق خنين.